الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم صل وسلم وزد وبارك على محمد وعلى آله وصحبه ومن سار على دربه واقتفى أثره إلى يوم الدين، ثم أما بعد، أحييكم بتحية الإسلام العظيم، أحييكم بتحية أهل الجهاد، أحييكم بتحية أهل الرباط. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أيها الإخوة الأحباب، ما زلنا نتحدث عن القيم الواحدة تلو الأخرى، واليوم بمشيئة الله تبارك وتعالى نتحدث عن قيمة عظيمة، ألا وهي قيمة الصدق. وما أدراك ما الصدق؟ لكني أتحدث عن الصدق مع الله تبارك وتعالى. الصدق في رجال، وما أدراك ما الرجال، وإن كانت الآية نزلت في رجال صدقوا ما عاهدوا الله عليه من الصحابة الأوائل في أنس، وما أدراك ما أنس، وفي غيره من الصحابة، إلا أن العبرة بعموم اللفظ لا بخصوص السبب. لذلك قال ربي جل وعلا في هؤلاء: رجال صدقوا ما عاهدوا الله عليه. رجال، ما صفات هؤلاء الرجال؟ رجال صدقوا ما عاهدوا الله عليه، فمنهم من قضى نحبه ومنهم من ينتظر وما بدلوا تبديلا. ونجد هؤلاء أيها الشباب على زمن النبي صلى الله عليه وسلم، عندما وعد المنافقون أن يثبتوا مع رسول الله، لكنهم عند أول غزوة غزاها النبي صلى الله عليه وسلم تخلفوا عن الجهاد أيها الشباب. لكن الذين صدقوا كأنس وغيرهم من الصحابة الأوائل ثبتوا على الجهاد، وهذا ليس للصحابة وحدهم كما قلنا، بل أن الصحابة ومن جاءوا بعدهم إلى قيام الساعة أيها الإخوة الأحباب. أيها الشباب، ولنا في رعد قبل أيام، ولنا في رعد إن شاء الله مثالا على هؤلاء الذين صدقوا الله فصدقهم الله. صدق الله في وعده فصدقه الله في استشهاده. هؤلاء رجال صدقوا الله ما عاهدوا عليه على الجهاد وعلى ضرب المقاومة والاستشهاد. صدقوا الله تعالى في هذا الشهر الفضيل أن يقاتلوا وأن يدافعوا عن دين الله وعن سنة رسول الله وعن الذين هجروا من ديارهم وأوطانهم، ما ذنبهم إلا أن قالوا ربنا الله. هذا رعد رأى نساءنا، رأى الأحرار من أخواتنا في بيت المقدس، رأى جنود الاحتلال عندما يمسك بأخواتنا وبشعورهم ويضع قدمه على رأسها، فتحرك في قلبه هذا الدين، فأصر إلا أن ينتقم لهؤلاء، فجسد بطولة واختار يوما من أعظم الأيام، فاختار ليلة الجمعة. وما أدراك ما ليلة الجمعة؟ اختار
من أيام الله. وفي أي شهر؟ كان في شهر رمضان المبارك. اختار ذلك اللقاء في صلاة التراويح بعد صلاة العشاء. كان مصليا قائما لله. انظروا إلى صفات هؤلاء. أرعد عليهم السماء بفضل الله. دخل عليهم فأفخذ فيهم قتلا وأسقط منهم جرحا. دخل عليهم رعد، والله العظيم كان أسدا جسورا. دخل عليهم كالأسد فقتل منهم ما قتل وجرح منهم ما جرح. ورأينا أمام الكاميرات كانوا يهربون كالقطط كالفيران. سبحانك ربي، سبحانك ربي. هؤلاء لا يرقبون في مؤمن إلا ولا ذمة. تحسبهم جميعا وقلوبهم شتى ضعفاء. رجل شاب قادهم كالفيران أمامه بل وقتلهم. وسار في طرق تل الربيع أي تل أبيب كما يطلقونها. صار في طرقها وجلس على كرسي وتنزه. سبحان الله، ما لهذا القلب يقتل في هؤلاء الأعداء. ثم يخرج من تل أبيب ويذهب إلى حيفا أو يذهب إلى يافا. سبحان الله، ويصلي الفجر خرج من المسجد إلى المسجد. هؤلاء رجال خرجوا من بيوت الله. رجال ما أدراك ما الرجال. رجال لا تلهيهم تجارة ولا بيع. رجال لا تلهيهم تجارة ولا بيع عن ذكر الله وإقام الصلاة ولا عن الجهاد ولا عن شعيرة الجهاد. فسطر بطولة إلى قيام الساعة وغيره من أبطال جنين. وما أدراك ما جنين؟ جنين المقاومة. جنين، وما أدراك ما جنين. دخلوا عليها في البارحة وسطرت ملحمة عظيمة. سقط الشهداء وسقط الجرحى على مخيم جنين. وحاصروا بيته وحاصروا أباه، لكنه رفض أن يستسلم لهذا العدو. ثم من فضل الله، ثم من فضل المقاومة والجهاد والاستشهاديين عادوا منتحرين. والله نعم الأب، نعم الأب الجسور، نعم التربية. سطر هذا الأب نعم الأبوة. عندما جاء خبر استشهاد ولده، هل لطم الخدود؟ هل شق الجيوب؟ هل دعا بدعوى الجاهلية؟ لا والله، بل جاءوا يصبرونه. جاءت الجماهير على بيته تزحف لتبشره باستشهاد ولده، لكنه خرج إليهم ليثبتهم قائلا: ارفعوا راية محمد صلى الله عليه وسلم، ارفعوا راية الإسلام عالية خفاقة. وأخذ يتلو من الآيات وأخذ يتلو من أحاديث النبي صلى الله عليه وسلم، لأنه يعلم أن الله تبارك وتعالى سيعده بالجنة بإذن الله. لذلك قال جل وعلا: يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة
وأحسبه في سبيل الله، ولا نزكي على الله أحد. ولا تكونوا لمن يقتل في سبيل الله أموات بل أحياء ولكن لا تشعرون. اسمع ماذا أعد الله لهؤلاء الوالدين: ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين، أي صابرين بعد فقد الولد. وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. الجائزة: أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون. ماذا قال عبدي يا رب عند سماع استشهاد ولده؟ لقد حمدك واسترجع. قال: إنا لله وإنا إليه راجعون. إنا لله وإنا إليه راجعون. اللهم أجرنا في مصيبتنا واخلفنا خيرا منها. ماذا يقول الله؟ ابنوا لعبدي بيتا في الجنة وسموه بيت الحمد. هذا وفاء الصابرين، وفاء المحتسبين على الله تبارك وتعالى، حسن التربية، فكان الجزاء من جنس العمل. أسأل الله العلي القدير، أسأل الله العلي القدير في عليائه، أسأله جل وعلا أن يتغمد رعد وإخوانه في واسع رحمته. اللهم اغفر له وارحمه، اللهم تجاوز عن سيئاته، اللهم اسكنه الفردوس الأعلى من الجنة، اللهم اجعله مع الصديقين والنبيين والشهداء وأولئك حسن رفيقا. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.